لنجعل الأفق البعيد وجهتنا. عبره وحيث البعيد جداً سنسافر. معاً سنسير ونستكشف سحر نور نهار اليوم وغموض ظلال ماضي الأمس. نتلمس تاريخ الأزمان لنقرأ تاريخ المستقبل القادم، لنحتفل بما هو عزيز على قلوبنا، ولنقدس ما يجعل إنسانيتنا تتلألأ، لنكتشف أساطير وأعاجيب العالم أينما كانت تختبئ، نرى تفاصيل ألوانها، نشعر بها تنبض، لتصطادنا الرؤى وليصبح كل ما قد نتخيله حقيقة. ها أنا المسافر وتخطو أقدامي اليوم في عالم جديد. انطلقت منها شرارة عصر النهضة الذي غير وجه أوروبا، ومنها أيضاً انطلقت رحلات المستكشفين الذين غيروا وجه العالم، وبنت أول الإمبراطوريات الحديثة وأطولها عمراً. مرحباً بكم في البرتغال. بورتو ثاني أكبر مدن البرتغال ونقطة التقاء نهر دورو بالمحيط الأطلسي، واحدة من أقدم المدن الأوروبية. يعود تاريخها إلى القرن الرابع الميلادي، لكن معظم أجزاء المنطقة التاريخية ذات الإطلالات الساحرة على نهر دورو بنيت في العصور الوسطى. أجمل إطلالة بانورامية لمدينة بورتو هي من أعلى قمة هذا البرج التاريخي، برج كليريغوس. بني هذا البرج وفق الطراز الباروكي في القرن الثامن عشر. يرتفع البرج 76 متراً، ما يجعله أحد المباني الأكثر ارتفاعاً في شمال البرتغال. من هنا تطل على نهر دورو والمحيط الأطلسي ومباني بورتو العتيقة. قيل لنا إن محطة القطارات الرئيسية في مدينة بورتو واحدة من أجمل المحطات في أوروبا. تعالوا لنستكشفها سوياً. يختلط أهل المدينة بالسائحين الذين يتأملون أكثر من 20,000 قطعة من السيراميك الأبيض تزين جدران المحطة،
رسمت عليها صور باللون الأزرق لبرتغال القرن التاسع عشر، معاركه، ملوكه ومناظره الطبيعية. بنيت هذه الكاتدرائية في القرن الرابع للميلاد، ولكن الحضارات المتعاقبة أضافت عليها، فتركت كل حضارة بصمتها المعمارية على هذا الصرح الفريد. الهيكل الأساسي للكاتدرائية بني على الطراز الروماني، لكن أضيفت إليها كثير من الزخارف في عصري القوطي والباروك. تقع الكاتدرائية في المركز التاريخي لمدينة بورتو، وهي أقدم أثر معماري فيها على الإطلاق. هذه الجولة الجميلة في نهر دورو هي واحدة من الوسائل التي يمكن من خلالها التعرف على المعالم الطبيعية والمعمارية لمدينة بورتو الجميلة. بلغت أوج مجدها في القرن الخامس عشر، حيث ضمت أحواض بناء السفن وانطلقت منها أعظم الرحلات الاستكشافية البرتغالية. تحولت إلى محطة تجارية وصناعية بسبب النهر الذي يعتبر شرياناً حيوياً لشمال البرتغال. هل تعلمون أن هذا الجسر صممه المعماري الفرنسي غوستاف إيفيل الذي صمم برج إيفل، ولكنه صمم هذا الجسر قبل برج إيفل ب10 سنوات؟ هيا بنا نستكشف مدينة بورتو من الجو.
هذه هي النقطة التي يلتقي فيها نهر دورو في مدينة بورتو بالمحيط الأطلسي. لحظة اللقاء تلك منحت المدينة قوتها وقيمتها التاريخية. تبدو هذه المدينة الهادئة من هنا وكأنها تعرض نفسها مزهوة بطرقاتها وآثارها وجسورها ومنازلها التي تصطف بأناقة على ضفاف نهر دورو وحول شواطئ الأطلسي. بورتو التي تعتبر من أقدم المدن والحواضر الأوروبية لها وجهها الحديث أيضاً، بل إنه وجه غارق في الحداثة. هذا هو قصر الموسيقى، يوصف بأنه مغامرة معمارية وصرح من صروح فن العمارة في العالم. القاعة الرئيسية تتسع ل1300 شخص، جدرانها من الخشب النادر والمنقوش بماء الذهب، مع واجهات من الزجاج المموج تعطي خلفية مثيرة للعروض التي تقام فيها. يضم المبنى فضاءات وغرفاً أخرى مرنة من دون وجود مقاعد ثابتة فيها. لا يضم المبنى بهواً مركزياً كما جرت العادة في المباني الموسيقية، بل ممرات واسعة تفضي إلى القاعات والطوابق العليا. هذه الشرفة مكسوة بالبلاط المزخرف يدوياً. المبنى الذي صممه المهندس المعماري الهولندي ريم كالوهاس يبتعد هيكله الخارجي عن الشكل المنتظم، حيث يبدو وكأنما قلب رأساً على عقب، فأصبحت قاعدته من الأعلى ورأسه من الأسفل. لقي المبنى الذي افتتح سنة 2005 اهتماماً إعلامياً واسعاً. المطبخ البرتغالي يرتبط بمطبخ البحر الأبيض المتوسط، وهو كثير التنوع بسبب نفوذ البرتغال في المستعمرات السابقة في إفريقيا وأمريكا اللاتينية. البرتغال واحدة من أكثر 4 دول استهلاكاً للمأكولات البحرية في أوروبا. الصيادون وقوارب الصيد تشاهد في كل مكان، ومن النادر أن تجد مطعماً لا تكون الأسماك على قائمة الطعام لديه. في بلد يطل على المحيط الأطلسي من أقصى شماله إلى أقصى جنوبه، ليس غريباً أن ترى هذا التنوع الهائل في المأكولات البحرية. المأكولات البحرية تشمل قائمة طويلة متنوعة من الأسماك المختلفة،
تستخدم فيها كثير من التوابل مثل الفلفل الأسود، القرفة، الفانيلا والزعفران. زيت الزيتون على المائدة دائماً، وكذلك الثوم والأعشاب العطرية. أفيرو أو ملكة البحر كما يطلق عليها أهلها مدينة صغيرة تعج بالحياة، يأتي إليها السياح من كل مكان ليستقلوا جندولا ملونا كهذا ليستكشفوا المدينة من خلاله. تنتشر في المدينة شبكة قنوات صناعية تستعمل في النقل تربط بينها جسور أنيقة. تتجول فيها قوارب رسمت بألوان زاهية مع زخارف وصور مستوحاة من تاريخ المدينة. كانت تستخدم هذه القوارب في الأصل لقص الأعشاب البحرية، لكنها اليوم تنقل السياح عبر قنوات المدينة وتحولت إلى رمز لها. احتفال يومي بالألوان البهيجة، فمن قواربها المزخرفة إلى منازلها الملونة ذات الإطلالة الرائعة على الأطلسي. واجهة بحرية أنيقة تخطف النظر وتثير الحواس وتوقعك في حب أهل هذه البلاد. بدأ الفينيقيون باستخراج الملح من الممالح الشمسية قبل 3000 سنة عن طريق تبخير مياه البحر، ولا يزال البرتغاليون يستخدمون نفس الطريقة إلى يومنا هذا. تنقل مياه البحر المالحة إلى هذه الأحواض عبر قنوات مائية ضيقة، وتتكفل الشمس بتجفيف الماء واستخراج الملح منه. هذه المنطقة في مدينة أفيرو تنتج الملح منذ 1000 عام، عندما كانت البرتغال حينها أهم منتج ومصدر له في العالم. حولت المدينة هذه الممالح إلى منطقة سياحية لتذكر الزوار بتاريخ بلادهم القديم. Hey, Hello. how are you, man? Good morning. How's Very good. things? I need a board for like stand board. Stand-up paddleboard. Yeah. Big blue board Okay. for you. The bigger the easier, huh? Exactly. The easiest, the bigger, the faster they are. Thank you very much.
سيزمبرا مدينة جميلة وهي مصيف للبرتغاليين الذين يأتون من لشبونة ومن مختلف المناطق لكي يستمتعوا بمجموعة من الرياضات هنا، مثل ركوب الأمواج والغوص والصيد وركوب الدراجات الهوائية الجبلية. أما أنا فاخترت أن أركب هذا اللوح في هذه البحيرة الجميلة. تجمع سيزمبرا بين الشواطئ الرملية والمناظر الطبيعية الرائعة. تنتعش فيها الحياة الفطرية لوجود أكبر محمية في البلاد فيها. هي موطن العديد من أنواع الطيور التي تشاهد أسرابها الضخمة تحوم فوق البحيرة أو حول شواطئ الأطلسي، ترتاح على الجزر الصغيرة المنتشرة هنا وهناك. والآن إلى مغامرة جديدة في جبال البرتغال. هيا بنا، let's go. جولة جبلية بين أشجار الصنوبر فوق تلال سيزمبرا مع إطلالاتها الرائعة على شواطئ الأطلسي. تجد في شرق مدينة سيزمبرا غابات واسعة فوق التلال، ومنها يمكنك مشاهدة بحرها الساكن والمريح للأعصاب. أما في غرب المدينة فتجد المنحدرات الشاهقة والصخور العالية التي تتعرض لضربات قوية من الأمواج والرياح المستعرة. تتنافس شواطئ البرتغال وشواطئ جزر هاواي على تسجيل أعلى ارتفاع لموجة على سطح كوكب الأرض. هذا ليس موسم الأمواج المرتفعة هنا في البرتغال، ولكن هذه الأمواج مرتفعة بما يكفي لكي أجرب حظي مع هذه الرياضة. Hugo, hey, Hazem. Nice to meet you. Nice to meet you, man. Good. I'm here for the lesson. You tried surfing before? Yes, I did try in Morocco. Yeah? How many times did you surf? We did once only. Once, so it was a good experience. Yeah, I managed to stay in the board till the end, yeah. Good, awesome. So basically we're just gonna maintain controlling our center of masses, maintaining a low posture, facing on the front, holding the energy of the wave. The lower you go, the more you're gonna be riding. Okay, the water is cool, it's a little bit cold, but you're gonna have a lot of fun. Ready to start? Ready to start.